مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عربش. هذه الحلقة سوف نخصصها لحقيقة تضارب المصالح الموريتانية من سياسة المملكة المغربية المتمثلة في إلغاء المنطقة العازلة التي توجد وراء الجدار الرملي لتكون الحدود البرية الموريتانية المغربية مفتوحة تماما بعد تصفية قضية البوليزاريو نهائيا في القريب العاجل. وهذا ما استشففته من خطاب جلالة الملك المغربي حينما تكلم عن مد طريق الذهب الذي يربط الموانئ المغربية في الجنوب بدول الساحل والصحراء عبر موريتانيا. وكذلك لاحظنا مؤخرا تخوفا كبيرا من الإخوة الموريتانيين من المشاريع المغربية التي يتم إنجازها في الأقاليم الجنوبية، خاصة الموانئ والمناطق الصناعية، والتي يرون أنها تمثل تهديدا مباشرا لهم ولتجارتهم، وهذا للأسف بسبب ما يتم ترويجه من ميليشيا البوليزاريو المتواجدة في موريتانيا. وبناء على ما سبق ذكره يمكن الآن أن نتساءل عن أهم الخطوات المغربية المتبعة لإنهاء ما يسمى بالمنطقة العازلة مع الحدود البرية الموريتانية، وهل حقا الموانئ المغربية الجنوبية خاصة ميناء الكويرة سيساهم في تأزم الاقتصاد الموريتاني، وما هو مستقبل العلاقات المغربية الموريتانية على ضوء هذه التغيرات الاستراتيجية في الأقاليم الجنوبية المغربية التي تنفتح برا وبحرا وجوا على موريتانيا. كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المتابعين، خاصة الجدد منكم، بالاشتراك الآن في القناة، لأن اشتراككم مهم لتقدمنا ويساهم في تطوير عملي. ونعود لموضوع حلقتنا والذي نستهله في بداية الأسبوع، حيث أعلن المغرب عن مشروع طموح لمد طريق وطنية جديدة من السمارة وصولا للمحبس التي تعتبر أقرب منطقة للجدار الرملي العازل جنوب المغرب. ليس هذا فحسب، بل تم إعطاء انطلاقة أشغال طريق وطنية جديدة من السمارة باتجاه إمغالة. هذه الخطوة جاءت مباشرة من بعد الأحداث الإرهابية الأخيرة، فالسمارة والبوليزاريو أظهروا تخوفا كبيرا من هذه الخطوة المغربية، والتي اعتبروها خطوة أولية من المغرب بهدف إنهاء المنطقة العازلة مستقبلا وإلى الأبد، خاصة بعد التحركات العسكرية الملكية الأخيرة في المنطقة. وبالإضافة إلى هذا، فلو ربطنا كل ما حدث مؤخرا في هذه المنطقة مع الخطاب الأخير لجلالة الملك، فحينها نكون متيقنين من أن المناطق العازلة سيتم إنهاؤها في الفترة القادمة. وهنا من الضروري أن نتكلم على الوضع العام والسيناريوهات الأقرب التي سيتم فيها إزالة المناطق العازلة خطوة بخطوة. سابقا كانت المناطق العازلة تمتد من أسا الزاك وصولا حتى للكويرة، وكانت تضم الكركارات ومنطقة قندهار. حينها كانت الكركارات معبرا حدوديا فقط يربط بين المغرب وموريتانيا، وكان المغرب دائما يتعرض للابتزاز انطلاقا من هذا المعبر، والذي كان دائما ضمن منطقة نفوذ مرتزقة البوليزاريو، والتي تستعمل جزءا من أفرادها الانفصاليين على أساس أنهم مدنيين صحراويين، ويقومون باختلاق مظاهرات تتبعها احتجاجات هدفها غلق المعبر أمام الشاحنات المغربية التي تنقل السلع والبضائع إلى موريتانيا وإلى غرب إفريقيا بشكل عام. كذلك كان هؤلاء المرتزقة يغلقون المعبر أمام الراليات وسباقات السيارات الصحراوية، وهذا كان يعرقل حركة التجارة والبضاعة والمسافرين والسياحة حتى بين المغرب وموريتانيا وإفريقيا عموما. وكان المغاربة للأسف معتادين على تلك المسرحيات والأفلام التي يقوم بها البوليزاريو في تلك الحقبة، والذين يقولون أنهم محتجين صحراويين يمارسون حقهم الشرعي في إطار القانون. والمغاربة كانوا يعرفون، والعالم كله يعرف، أنهم مجرد انفصاليين مدفوعين ومرتزقة من أجل عرقلة نمو المغرب وتوحيده. ولكن هذا الوضع لم يستمر، ففي سنة 2020 تم مد الجدار الرملي
لتعود منطقة الكركرات والكويرة مدن مغربية بالكامل وليس مدن مغربية ضمن المناطق العازلة. واستطاع المغاربة حينها جعل الكركرات معبرا دوليا يربط بين أوروبا وأفريقيا، وبدأت المنطقة تتحول لقرية حدودية بمقاهي ومساجد وفنادق وعدة مرافق أخرى. بل إن المغاربة بدأوا بإنجاز مخططات هندسية لشبه جزيرة الكويرة من أجل بناء ميناء كبير تجاري وتحويلها لمدينة حدودية مغربية لتسريع التبادل التجاري مع موريتانيا وغرب أفريقيا بأسرها لأنها أقرب نقطة إلى تلك الدول. أما جبهة البوليزاريو فتم حشرهم بشكل كلي في الزاوية، فسابقا كانوا يصلون حتى لشاطئ الكويرة وكانوا يتصورون مع البحر فرحين به وكانوا يظنون أنه ملكهم. أما الآن فهم يتمنون الوصول لقطرة من مياه ذلك البحر. حتى من المنطقة المسماة بقندهار والمنطقة التي كانت بين الكركرات وموريتانيا وكان عرضها تقريبا 5 كيلومترات، فللأسف كانت تلك المنطقة مصدرا للجرائم العابرة للحدود وتجار المخدرات. لكن اليوم نلاحظ أن تلك المنطقة تم اجتثاث مرتزقة البوليزاريو منها وأصبحت منطقة طبيعية وآمنة ومؤمنة ويتم فيها نقل الشاحنات والأفراد بكل حرية. أما بالنسبة للبوليزاريو فتم غلق كل المساحة الجغرافية الاستراتيجية ولم يتبقى في مقدورهم إلا التنقل فقط داخل المناطق العازلة المتواجدة بين المغرب والجزائر من ناحية تندوف أو المتواجدة بين المغرب وموريتانيا وتحديدا في منطقة أم كيرين والزويرات، ولكنهم أخطأوا جدا وأعلنوا الحرب على المغرب، فأصبح محرم عليهم التحرك في هذه المنطقة العازلة، فأصبحوا يتنقلون في جنح الظلام وفي الليل فقط، وبعد ذلك يرجعون لقاعدتهم داخل مخيمات تندوف التي تفتحها لهم الجزائر للأسف. المهم تواجدهم بتندوف وصعوبة تحركهم في المناطق العازلة بسبب القصف الجوي والمدفعي الذي يتعرضون له من القوات المغربية خاصة من الطائرات المسيرة، فكل مرة يقتربون فيها من الجدار الرملي أو يدخلون إلى المناطق العازلة يصبحون هدفا سهلا للقوات العسكرية الملكية لتصبح المناطق العازلة مناطق شبه مؤمنة من هذه العناصر. وأصبح بمقدور القوات الملكية التقدم إلى الأمام وأخذ مساحات جديدة داخل المناطق العازلة شيئا فشيئا عن طريق تمديد الجدار الرملي في كل مرة، وهذا لن يكون في خطوة واحدة. فالمغرب أخذ الدرس من خلال تجربته في السبعينات وثمانينات القرن الماضي حينما استعمل القوة العسكرية الغاشمة لتأمين أرضه، وهذا أمر عادي، ولكن تلقى عقوبات دولية تمثلت في منع تصدير عدة أسلحة للمغرب، وقوف عدة دول أمام الحقوق المشروعة للمغرب بتعلة حقوق الإنسان مثل الدولة الإسبانية. وبالتالي المغرب يريد أولا ضمان اعتراف أممي بأن منظمة البوليزاريو منظمة إرهابية، ثم يقوم بقضم المنطقة الترابية العازلة شيئا فشيئا دون أن يثير ضجة دولية، وهذا سيساهم في تأمين فتح طريق الذهب المغربي الذي يمر عبر موريتانيا إلى دول جنوب الصحراء، والذي خصصت له حلقة كاملة يمكنكم متابعتها، ستجدون رابطها في صندوق الوصف، أرجو أن تستمتعوا بها. وهذا المشروع سيجعل موريتانيا تنتعش اقتصاديا لأنها تعتبر حلقة وصل بين المغرب ودول الساحل والصحراء. ولكن يوجد العديد من الخبراء يتخوفون من الموانئ المغربية خاصة ميناء الكويرة، والذي في حال تنفيذه سيؤدي إلى كساد تجاري في موريتانيا، وهذا الأمر الذي يتم الترويج له من أعداء المغرب، وسنحلله الآن ونحكم على الاستراتيجية المغربية في إقليمه الجنوبي وتداعيات هذا على موريتانيا. في أبريل من سنة 2021 قدم التلفزيون الرسمي المغربي في القناة الأولى ريبورتاجا يخص الموانئ البحرية التي سيتم بناؤها في الأقاليم الجنوبية المغربية خصوصا بجهة الداخل ووادي الذهب. هذا الروبورتاج عرض صورا تتضمن إنشاء 3 موانئ، منها ميناء الداخل الأطلسي، ميناء إمهيريز، وكذلك ميناء الكويرة. وهذا الريبورتاج فتح الباب أمام العديد من المواضيع والنقاشات التي تم طرحها حول هذه المنطقة، حيث تم الحديث عن توجه رسمي مغربي لتحويل تلك المدن إلى مدن كبرى عبر بناء موانئ ضخمة، مطارات دولية، مناطق صناعية، طرق برية ومحلات وغيرها، وجعلها حواضر بأتم معنى الكلمة. ولكن في كل مرة
يقوم المغرب بإعلان عن مشروع مهم خاصة في أقاليمه الجنوبية وتحديدا في الكويرة، نجد تخوفا موريتانيا كبير. فكما تعرفون أن شبه جزيرة الكويرة مقسمة إلى جزئين، جزء مغربي في الشمال والذي كان مهجورا لعقود، وجزء جنوبي موريتاني توجد فيه مدينة نوذيبو، ثاني أكبر مدن موريتانيا من بعد العاصمة نواكشوط، ويبلغ عدد سكانها ما يقارب 120 ألف نسمة، وفيها ثاني أكبر ميناء داخل الدولة الموريتانية، وهو ميناء نوذيبو المتخصص في تصدير الحديد والصلب والمنتوجات السمكية، ومن خلاله كذلك يتم استقبال السلع والبضائع المهمة للسكان. ولكن حسب رأيي الشخصي فإعمار مدينة الكويرة المغربية وتحويلها لمدينة ضخمة سيكون له الأثر الكبير على مدينة نوذيبو الموريتانية، وهذا عكس التخوف الذي يتم الترويج له لدى أهلنا في موريتانيا. فتأثير هذه المشاريع سيكون إيجابي للغاية، لأن نمو مدينة مغربية على الحدود الموريتانية سيؤدي إلى تكامل اقتصادي بين المغرب وموريتانيا الذي سيكون بين مدنه الحدودية، وسوف تزدهر الأعمال التجارية الحدودية، خاصة وأن المغرب من بين أكبر 3 دول إفريقية في الجانب السياحي. فهنا نحن نتكلم عن نموذج للتكامل يشبه النموذج التونسي الليبي، فأغلب الليبيين يأتون إلى جزيرة جربة التونسية لأنها قريبة من الحدود الليبية، وأغلب سكان طرابلس يذهبون للجزيرة التونسية بالسيارة في رحلة لا تتجاوز 3 ساعات، وهذا ساهم في إنعاش السياحة التونسية في المناطق الجنوبية. نفس الأمر يسعى المغرب لتطبيقه في أقاليمه الجنوبية، والهدف هذه المرة ليس السوق الموريتانية فقط بل كل غرب إفريقيا عموما، وهذا سيحقق الإقلاع الاقتصادي الذي تطمح له المملكة المغربية في السنوات القليلة القادمة. وبما أن مدينة الكويرة المغربية سيتم إطلاق فيها عدة مناطق صناعية بالإضافة إلى الميناء والمحلات التجارية والفنادق وغيرها من المشاريع التي ستبنى في هذه المدينة، فهذا سيجعل عدد سكان الكويرة من المغاربة في ارتفاع كبير، وعدد زوارها سيكون كذلك بشكل أكثر، خصوصا وأن معظم المغاربة لديهم الفضول ليزوروا هذه المدينة والمناطق الجنوبية ليتعرفوا عليها بشكل أفضل. وبطبيعة الحال مدينة نوذيبو في موريتانيا والكويرة المغربية قريبتان من بعضهما البعض للغاية، فأكيد أن زوار الكويرة من السياح سيكون لهم الفضول ليزوروا مدينة نوذيبو بما أنها تبعد كيلومترات قليلة فقط على الفنادق التي يقيمون فيها، وهكذا الموريتانيون سيستفيدون سنويا من عشرات الآلاف من السياح الذين سيزورون مدينة نوذيبو التي كما ذكرنا عدد سكانها يتجاوز 100,000 نسمة. وبما أن اليد العاملة رخيصة في موريتانيا وخاصة في نوذيبو، فإن المستثمرين المغاربة سيتشجعون لفتح مصانع ومعامل في المناطق الموريتانية للاستفادة من العنصر البشري، وهذا سيساهم في تقليص البطالة، كما أن المناطق الصناعية في الكويرة ستستفيد من خام الحديد الذي يصل إلى مدينة نوذيبو، وهذا سينعش التجارة الثنائية بين البلدين والتي وصلت في السنة الفارطة إلى 300 مليون دولار. ولا ننسى أن موريتانيا مقبلة قريبا على إنتاج الغاز بكميات ضخمة، ما سيساهم في استقرار إمدادات الطاقة للمصانع التي سيتم إنشاؤها في الأقاليم الجنوبية المغربية. كل هذه المجالات للتعاون المشترك يخفيها مرتزقة البوليزاريو التي تعيش في موريتانيا، ويقولون للموريتانيين مصلحتكم ليست مع المغرب، لذلك وجب الانتباه لهذه النقطة. ولعلمكم بما أن الكويرة أقصى نقطة في جنوب المملكة وأقرب منطقة لدول غرب إفريقيا، فإنها ستكون قبلة لعديد الاستثمارات المحلية والأجنبية بهدف التقرب أكثر للأسواق في غرب إفريقيا، كما أن سواحلها البكر ستكون سببا في ثراء مخزون البلاد من الأسماك والمنتجات البحرية، والتي من المؤكد ستكون وفيرة وبجودة مرتفعة وبأسعار تنافسية. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبتكم هذه الحلقة وكنتم تشاهدوننا لأول مرة ووصلتم إلى هذه المرحلة، أشكركم لأنكم بقيتم تتابعون الحلقة لنهايتها، وأبلغكم أن موعد هذه الحلقة يكون إن شاء الله كل يوم خميس وأحد على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الرباط. كان معكم حمد القروي، برنامجكم عرب شو.